السلام عليكم الاخوان، غادي نشارك معكم ارتسامات ديالي حول هذه الدورة التكوينيه اللي استفدت منها بمدينة خريبكة، واللي جات في اطار مشروع التنمية الاجتماعية والاقتصادية الدامجه بجهة بني ملال خنيفره، اللي كتمولو الوكالة الامريكية للتنمية الدولية من اجل تقوية القدرات التعاونية في مجال التسويق الرقمي. الهدف منه هو تعزيز قدرات اصحاب المشاريع والتعاونيات والمشاريع الصغيرة والمتوسطة على زيادة الحجم ديال الاعمال ديالهم وتحسين المهارات ديالهم التسويقية. الاختيار ديال المدينة كان اختيار جيد. حنا كنعرفوا على ان مدينة خريبكة كتعتبر من اجمل المدن بجهة بني ملال خنيفره. كذلك الفضاء اللي دار فيها التكوين كان فضاء زوين وكبير وراقي وكيطل على الطبيعة. كذلك تم توفير جميع الشروط اللازمة من اجل الراحة النفسية ديال الناس اللي جاوا باش يتكونوا ويستافدوا من التكوين، سواء من ناحية ديال المبيت والتغذيه وكذلك حتى مصاريف التنقل ديالهم، الشيء اللي خلى ان التكوين يدوز في اجواء جد مريحه. التنظيم كان في المستوى، المشرفين كانوا رائعين جدا، وكتحس بانه كاين واحد الانسجام واحد التناغم ما بيناتهم. الاجواء ديال التكوين كلها هي دازت في ظروف وديه واخويه. الموضوع كان مفيد جدا. الاستاذ اللي اطر الدورة كان رائع، وكتحس بلي عنده bagage وبلي عنده تجربه كبيرة في طريقه ايصال المعلومه. خلاصه القول، اول مرة كنحضر شي تكوين وكنخرج منه راضي بنسبة 100%. ولازم على اننا نشكروا هاد الناس ونوهوا بالمجهودات الجبارة اللي قاموا بها، لانهم كيستحقوا كل التقدير والاحترام.